السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير بصحة جدا ان شاء الله. مرحبا معايا في القناة وطبخ سميره. عواشركم مبروكه البنات. اليوم جبت لكم واحد الوصفة رائعة سهلة كتوجدوها اخر لحظة، سيجار مالح كيجي ما نقول لكمش، كيجي مقرمش هشيش ولذيذ ما تشبعوش منه، والطريقة سهلة جدا. ابقوا معايا شوفوا مقادير والطريقة ديال التحضير اللي سهلة جدا. نتمنى تشجعوني ب les likes وتبارطاجيو مع الاصدقاء والحباب الفائده. كنشكركم بزاف، جزاكم الله عنا كل خير. فرجه ممتعة. بسم الله نبدا على بركة الله. بالنسبة للحشوه غنديروها باش كتبرد. عندي هنايا بصله مشلضه رقيقه، عندي الفلفله حمراء حتى هي مقطعه مربعات صغار، عندي هنايا القرعة الخضراء او ال courgette حتى هي مقطعه كمربعات صغار، عندي هنا جوج فصوص ديال الثوم، عندي هنايا قزبر ومعدنوس مقطع رقيق، عندي هنايا اللحم المفروم الكمية اللي بغيتو او الكفتة، تقدر تعوضوه بالطون، تعوضوه بالصدر ديال الدجاج، تعوضوه ب la dinde، يعني اي حاجة كتفضلوها واي حاجة متوفرة عندكم. عندي هنايا العطريه، عندي شوية ديال التحميره، كركم، عندي هنايا سكينجبير، الكمون، الابزار او الفلفل الاسود، عندي هنايا شوية المنسمات ديال البيتزا، عندي هنايا الشطه البابريكا اللي كتكون مجففة هكا محكوكه، هذه حلوة قليل من اللي كتكون حارة، عندي الملح صافي والزيت بطبيعة الحال. غنمشيو نشحروا هاد الخضر. كندير المقله على النار ودرت فيه قليل من الزيت، غندير هاد الخضر كتشحر. بالنسبة للخضر كديروا اي خضر كتفضلوها. ملي تشحرت مزيان هاد الخضر كنضيف هاد اللحم المفروم او الكفتة، غادي نضيف هاد الثوم وغادي نشحر مزيان هاد اللحم مع هاد الخضر حتى كيتشحر ليه مزيان. ملي تشحر كلشي مزيان دابا غنضيف هاد القزبر المعدنوس، غنضيف العطريه وغادي نشحرهم شوية وكنطفي على الحشوه. ملي تشحر كلشي دابا غنطفي عليها ونخلي الحشوه حتى كتبرد تماما. صافي الحشوه خليتها حتى بردت. دابا كندير لها شوية ديال الجبن. الجبن كيبقى اختياري، اي جبن عندكم تقدر ما تضيفوش، كيعطي واحد التعليكه زوينة هو. صافي غادي نخلطو مع الحشوه وندوز باش كنعمر les cigares. صافي دابا كنجيب الورقة، انا كندير ورقة ديال الفيلو، نتوما كديروا اي ورقة عندكم. عندي هنايا الزبدة مذوبه مع الزيت باش غادي ندهن الورقة. صافي كنجيب واحد الورقة واللي باش غادي كنخدم كنغطيها بواحد الزيف باش ما كت او المنديل باش ما كتنشفليش، لان دغيا كتنشف هي. النصف كنخليه بلاستيك ديالها باش ما كتيبسش، لان دغيا كيشربها الهواء، ماشي بحال ديال الورقة ديال البسطيله. انا كنفضل هذه على ورقة البسطيله، ولكن راه دغيا خص غير تغطيوها باش ما كتنشف ليكمش. كندير هنايا الحشوه في الوسط، ندير لكم باش كيبان لكم. صافي كتو عليها هكا الورقة، صافي وكتلفوا. انا غادي نجبدها باش يبان لكم. كتو هكا حتى للطرف، صافي كتلفوا. راه الطريقة سهلة حتى بالنسبة للمبتدئات. كديروا شوية ديال الزيت والزبده، لان هاد الورقة ما يكون فيها حتى شي حاجة، ما فيه لا زيت لا زبدة، كتكون ناشفة، ضروري خصنا ندهنوها هكذا. صافي كتلفوا هكذا، كتحصلوا على هاد السيجار. غادي نحط لهم في السني ديال الفران. غنزيد معكم وحده، كتجيبوا هكا واحد الورقة، غير ورقة وحده. الا بغيتو تزيدوا اكثر كتزيدوا اكثر، لان هي واخا درتو بزاف ديال درتو جوج او ثلاثة كتجي زوينة، لان راه كتجي مقرمشه وكتجي خفيفة. صافي كندهنو هكا مزيان، كندير الحشوه. صافي كتو هكذا الورقة. وكتلفوها بطريقة سهلة وبسيطة حتى بالنسبة للمبتدئات. صافي كنحطها في السنة ديال الفران، غادي نستمر هكذا حتى غادي نكمل. ملي كملت les cigares ديالي، صافي درت الفران يسخن مزيان، غادي ندهنهم هكا بالزبده والزيت اللي بقى ليا باش كيعطيونا داك اللون زوين. تقدر حتى تدهنهم بالبيض اللي بغا يجي محمرين مزيان، كدهنهم بالبيض، الصفار ديال البيض مع شوية الحليب. كيجيو ساهلين راه دغيا كيوجدوا. نوجدو غير الحشوه، تخليوها تبرد صافي ونعمروهم هكذا. حتى نوجدوهم من قبل، نخليهم حتى كنحتاجوهم كندخلوهم للفران. صافي ملي دهنتهم هكا بالزبده والزيت، عندي هنايا شوية الجنجلان او السمسم الابيض، درت معاه شوية ديال الشطه او البابريكا اللي كيكون هكا مجفف. انا درت الحلو، غادي نخلطهم هكذا وكنرش بهم هكا. كتزين تزين دائما، كيبقى اختيار زين باي حاجة بغيتوها، كيعطينا واحد التزيين زوين. تقدروا حتى الزعتر، اي حاجة كتفضلوها. صافي ملي رشيتهم هكذا غندخلهم للفران اللي سخون، غادي نقصلو نخليه على 200 درجه ونخليهم حتى يطيبوا وتحمروا وتقرمشوا ونرجع معكم. البنات les cigares ديالي ملي طابو وتحمروا كيجيو كيحمقوا البنات، كيجيو محمرين مقرمشين ما تشبعوش منهم. زينتهم هكا شوية د اوراق ديال المعدنوس، كتقدموهم هكا مع الكيتشوب مع شي شوربة ديال الخضار او الحريره في رمضان ان شاء الله. غادي كيجيو غزالين البنات، ساهلين كما شفتوا اخر لحظات وجدوهم وكيجيو رائعين، كيجيو غزالين البنات، كيجيو مقرمشين رائعين البنات، كيتفتوا غير بوحدهم. شوفوا البنات كي كتجي الورقة الفينو راه كتجي رائعة. شوفوا كي كيجيو هذاك الحشوه مع داك الجبن كيجي رائع البنات، كيجيو خفافين ولذاذين غزالين البنات. نتمنى تجربوهم ويعجبوا لكم، انا متاكدة غادي يعجبوا لكم. نتمنى تشجعوني ب les likes وتبارطاجيو مع الاصدقاء والحباب الفائدة. كنشكركم بزاف، جزاكم الله عنا كل خير. حتى لوصفه جديدة، والسلام عليكم في رعاية الله.